السلام عليكم الخوا، جيسبر راكو كاع بيان وراكو كاع واجدين باش تسمعوا دي زيستوار يخلعوا صراو صح وتخافوا في الليل وما ترقدوش كالعاده. فوالا جو سيكو ما راكوش ترقدوا، ما حبيتوش تستعرفوا على بالي بلي قلبكم يبدا يخبط وما ترقدوش وانا حتى مايش نرقد. نو زانكيتي با سا اريف ا تو الموند. المهم دونك اليوم جبت لكم زوج حكايات، ماشي واحده زوج، سي لا بروميير فوا، سي فو سي فو. جبتهم من سبريديت ليتس نوت ميت اللي جبت فيه منه ديجا حكايات، جبت منه ديجا حكايات. ودونك ما نطولوش نبداو ديريكتومون في الحكايه الاولى تاعنا اللي بون الحكايه الدوزيام والحكايه الاولى بين جمله احسن ما ريحوا لي دو حتى لا فان. فوالا اي جو vous invite au passage abonnez-vous s'il vous plaît un petit j'aime، ديروا لا كلوش باش تخرج فيديو بام بام بام. راكم شايفين بزاف من الفيديوهات اليومات تما باش تكونوا اجور. فوالا الي اون كومونس. الوغ الحكايه الاولى تحكيها لنا واحد الطفله راح نسموها جليله ماشي جميله، جو سي با سي سو برينون اكزيست مي اسموها جليله. دوكو تحكيها لنا كي كانت صغيره يا 15 دو سلا، دوكو ماهيش شافيه مليح لي ديتاي تاع الحكايه هذه. الوغ سكي سباس سي كو كانت طونوبيل مع يماها وخوها الصغير اللي كان من لارير، سما هي كانت يماها تسوق باسكو هما كانوا دراري صغار، هي كانت في لو سيج تاع لي باساجي من القدام وين كاين بواطاغون وين تخير نتا الغناء باسكو انت دي جي اسمها البلاصه تاع الدي جي. المهم كانت مريحه تما جليله، خوها صغير عليها شويه كان من اللور وكانوا يسوقوا اي سيتي تار لو سوار، يعني كان جويه المغرب هكاك الحاله بدات تطلع. الوغ سكي فو سافوار بور بوزي لو كونتكست تاع الحكايه سي كو يمات جليله هذه عندها اون ابيتود سي كو جامي كي تكون تسوق وسورتو كي تكون مع ولادها صغار، اذا كانت مع رجلها نورمال بصح مع ولادها صغار نو، ما تطلعش الناس في طونوبيل وما تحبش اذا جونغ كاين شي واحد اون بان سور لو بورد لا روت ما تحبش باش تعاونوا ولا باسكو ايفيدامون كاين الناس عندهم دي موفيز اتونسيون اي فو فير اتونسيون ميم نتوما اذا صارت لكم هذا الموقف ايفيتيو. فوالا مي سكيل في بور يعني تكومبونسي سي كو تعيط لا بوليس وتقول لهم بلي كاين تيل بيرسون محتاجه ديباناج ولا عندها بروبليم ولا في تيل بلاصه روحوا ليها. دونك هي برون با ريسك اي ريد لي جون ميم طون سي تو الموند يغان سي يمات جليله سي كيلكان دو بيان اوكي. الوغ ماتنون كو الكونتكست est posé qu'est-ce qui se passe. دوكا قلنا بلي في لو سوار كانوا مولين للدار من بايش وين كانوا سي با امبورطون. ce qui se passe c'est que justement تلاقاو مع اون بيرسون sur le bord de la route en panne، مطلع مقاريه sur le bord de la route ومطلع الكابو، يعني كي تكون مطلع الكابو ماكش حاب تشوف الموتور تاعك كيفاه داير، راك اون بان راك سي لا ميرد. دونك لو غا كي شافهم قربوا il a pas eu le réflexe تاع يدير هكا ويقول لهم s'il vous plaît sur le bord de la route، non il s'est mis في وسط الطريق اوكي يقطع لهم الطريق وبدا يروش هكا ويقول لهم يو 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 بون ما كانش يقول يو يو زيماجين كان المهم كان يقول لهم حبسوكم. ويمات جليله شمتها قارصه، راك شايف سيزيام سونس تاع يماك كي تلقى لك تقاشرك وانت ما باكش وين راهم، كانوا غير هنا بصح انت المهم vous voyez de quoi je parle. المهم يماها كان عندها سيزيام سونس دونك وشمتها قارصه وسكي رافي سي كو سي با اريتي يعني سكيفاتو وراحت. يا بارتير دو لا واش صرا يمات جميله كملت دونك افونسات سكيفات السيد شافت في الريتروفيزور تاعها وغير شافت في الريتروفيزور وجهها تقلب. جليله ما فهمت والو، شفتي ما هكا قالت لها ما واش صرا يما بلونغلي. يماها ما ريبوندات لهاش، قالت لخوها من اللورس شوف لي التليفون تاعي راه في الصاك وجوزه لي. دونك البيبي بيبي طفل صغير بدا يحوس على التليفون منا. سكي سباس سي كو يماها كانت بزاف انكشوس بزاف موسوسه قاعده غير تشوف لي الريتروفيزور وما كانتش بيان، جونغ كانت فريمون سور فرواد اون بي ال اس كو ما كانتش بيان، كانت اكسيليرات ما ريسبكتاتش لا ليميت دو فيتيس. الوغ كو جليله قالت لنا بلي معها سي كيلكان اللي ما ديباسيش لا ليميت سورتو كو كانت الظلمه في الليل وقادره تحس كشعفسه ولا. دوكو جليله واش دارت شافت في الريتروفيزور وشافت في الريتروفيزور شافت باللي كان سيد هذاك تاع الطوموبيل اللي كان اون بان كان يتبعهم، دوكو ما كانش اون بان. الوغ سكي سي باسي سي كو سقسات يماها قالت لها ماما وين انا رايحين، يماها قالت لها عند لا بوليس، قالت لها غير كي نلحقوا عند لا بوليس ونكاري تحطي ديريكت من الطوموبيل ردي خوك من اللور ومن بعد ندور من الطوموبيل ونجيو نطلعوا عند لي كوف و باريو فليك. اي سكي سي باسي دوكو سي كو لحقوا سيف الكوميساريا وحبطوا من الطوموبيل كاع ودخلوا. وكي لحقوا لداخل جليله فهمت واش كان صاري. سكي سي باسي سي كو السيد غير كي ديباساو من الطوموبيل راح يجري حبط الكابو تاعو دار الكونتاكت ديمارا وسيا يراترابي جليله ويماها وخوها جوسكا ماتنون ما على بالهمش اذا حكموه، يعني جازو 15 على هذه الحكايه مي ils n'ont pas eu de comment dire de mise à jour على الحكايه. du coup elle sait pas اذا حكموه، elle sait pas لو كان جون حبسوا ولا حكمهم في الطريق هذاك السيد واش كان عوال يدير لهم. سي سيغمون با ما كانش عوال يمد لهم كاطو ولا عرسه هكا. جو دي تو سويت il était نيه فاسده. هاد الحكايه سكن nous apprend خلاص الحكايه اوكي. هاد الحكايه سكن nous apprend c'est que il faut faire attention و مليح دي فوا tu vois تكون عندك هذاك الاحساس هذاك تاع يا كيك شوز كي تون با يعني تسمها قارصه
il faut généralement suivre هذاك الاحساس. Donc c'est la morale تاع الحكايه. Aussi éviter وتحبسوا les cas quelque chose في الليل وشي واحد داير ستوب ولا عفسه هكا وراك وحدك ولا راكي وحدك surtout البنات vous êtes plus même دراري mais البنات bon. Bref, الحكايه الاولى خلصت. J'espère عجبتكم. Je vous rappelle petit encore. نديروا pause. على بالي قلبكم ما يضرب وما حش ترقدوا في الليل هذه سي با تري افريون مي سي كومام توسوسو كي تكونوا تسوقوا تشوف واحد يدير ستوب تفكروا الحكايه. دونك قلت لكم اون سكال جو انفيت ابونيفو ديروا جيم كومونتيو بلي تحبوا المقارون ديروا لها لاك الجبال هذه نفكركم باش ما تنساوش عباد بلي تنساو نتوما تالمون الحكايه تدخلوا فيها كومبليتمون vous oubliez tout. La Hkayat deuxième, c'est un peu plus dark, un peu plus sombre, un peu plus... Comment on dit blanc? On s'en fout. Du coup, elle se passe au Maroc, à côté, juste à côté, là, c'est Djiran, et il y avait 18 ans à l'époque, on sait pas chez le fermero, donc on s'en fout, c'est pas important. Jalil, parce que le Jalila, ils sont pas frères et sœurs, ils sont pas mdzoujin, pas que Jalil ou Jalila, pour ce que j'ai pas imagine. Le moyen, Jalil, c'est qu'il est en vacances au Maroc. Il habite pas, c'est un Européen ou l'Américain ou la Malbèche, mais Jalil, il vient d'un pays où il parle l'anglais. Ma mère, il parle arabe, Jalil, au bled où il ne فهمش الناس واش تهضر. OK, on est d'accord. Déjà en vacances au Maghreb avec une amie. Du coup, جاو كيف tranquille, un petit coin du bled في مراكش. Voilà, un petit village paumé, tu vois, mais chez la grande ville. Et جوزو quelques semaines là-bas. Et pendant هذاك الوقت du coup ولاو امي bon تعرفوا على واحد مول بيسري مول alimentation راك شايف مول الحانوت. تعرفوا عليه ولاو شغل يقصروا معاه منا ومع الوقت ولا شغل بون امي هكا تاع شكل الفاكونس. المهم ولاو صحاب كو. Et وصرا سي كو ان سوار tellement ولاو صحاب ما لازم نحبس ندير هكا تلمون لو صحاب جا داك مول الحانوت وقال لهم اسكو تحبوا تباتوا عندنا. Ils ont accepté parce que ils étaient en mode c'est un mec sympa et tout علاه لا tu vois دابا علاه لا المهم vous allez savoir pourquoi لا ريحوا حتى لافا. Du coup راحوا باتوا عنده راحوا ريحوا معاه جاب لهم اتاي منا شيشه بيان ترونكيل بوزي. هذاك السيد جليل صاحبته ما نسموهاش ومول الحانوت هكا ترونكيل قاعدين قصارين ومن بعد مومون بداو يجيو دوت بيرسون ما كانش على بالهم ما قال لهمش دي ميك سولمون غير رجال ما كان بزاف رجال وسطهم مرة واحدة شايفين انها رايحه الحاله سا سون با بون بور ال سورتو. دونك جاو بزاف رجال وبداو يقصروا منك شغل جلست انت حتى جاو وقت الرقاد فوق الرقاد فرشوا لهم هكا رقدوا كاع في الارض. كانوا بزاف كانوا ديزان دو بيرسون فرشوا في الارض طونكيل ونجو رابيل بلي كاين مرة بيناتهم. وصرا سكو مول الحانوت غلق الباب افيك ان باش واش يسموه ان لوكي ولا شكون سابيل كوم سا. المهم غلق الباب سكرها هي باب تاع حديد سكرها وطفى الضوء وقال لك جليل بلي ما فهمش كيف طفى الضوء باسكو ما كانش ان انتربتور ما يقدرش لو كان زعما هو حب يروح يشعل الضوء ما حش يقدر باسكو ما كانش ان انتربتور سيغمون عنده انتربتور ماشي مباين. هو مومون سمع هاد جليل صاحبته تقول واحد نحي يدك اوكي بدا يسمع دوك الرجال يضحكوا يهضروا بالعربيه. جو رابيل جليل ما يهضرش عربيه جاي من امريكان ولا ماكش من جهه تاع لوروب. وديكو بدا يعيط عليهم قال لهم ستوب من نافعس هكا يزون سكتوا شويه. من بعد ان مومون ثاني عاودوا بداو يتوشوا فيهم سورتو بداو يتوشوا في الطفله. جليل تقلق ناض بدا يعيط قال لهم سكتوا منا قال لهم شعلوا لنا الضو شعل لهم الضو. او بدا مومون هذاك السيد قال لهم خلاص سمحوا لنا نقصروا ما شايف يلو دوندي باردون قال لهم غير ريحوا عاودوا رقدوا ما حش نزيدوا نصمتوا عليكم. vous imaginez bien que si عاودوا صمتوا عليهم وبدا مومون عاودوا بداو يخلطوا وبداو يضحكوا وجليل تقلق كراف ناض بدا يعيط قال لهم خرجونا منا وعاودوا شعل هذاك السيد الضو قال له نو سي بون منا قال له سي قال له نخرج vous avez dépassé les limites clairement. et il a bien fait جليل ميمي سكوت. et après قالوا لهم هذوك الناس هذوك الرجال لي لوكو قالوا لهم نو ما خلوكمش تخرجوا. جليل بدا يخبط في الباب قال لهم شغل الباب مسكره ما قدرش يحلها مغلقه بالمفتاح اون بليس دو تروك دوكو امبوسيبل لوفي. بدا يخبط الرجال هذوك بداو يضحكوا قالوا له بداو شغل يتمسخروا بهم شغل في لا بوزيسيون تاعهم هما يكونتروليو لا سيتوياسيون. وجليل وصاحبته راهم في السيتوياسيون تاع ماهمش مكونترولي لا سيتوياسيون. mettez-vous à leur place hein. c'est vraiment pas une situation agréable. جليل تقلق شغل il a pété un plomb بدا يخبط يعيط منا. et هذوك الناس بداو يولوا اغريسيف باسكو جوسكا ماتنون كانوا غير يضحكوا ويتمسخروا بهم شغل كي تروح حديقه الحيوانات تشوف شوا
يسوطيو منا ضحك عليهم بعد كي شادي يجي يجبدك من شعرك تتقلب. سي سكي سي باسي. المغاربه هذوك تقلقوا وجليل كمل بدا يخبط. لو تروك سي كو قلت لكم بلي سي ان كوان بومي ما كاينش بزاف الناس في الاجواء هذيك. اي باغ شونس هذاك المومون كانوا جايزين كوب دو فيايار ابارامون وسمعوا الطبطيب هذاك وسمعوا الهراج وبداو يطبطبوا هما ثاني ويعيطوا بالعربيه. وبودا مومون جليل كمل يخبطوا كاع وجاو تلموا بزاف ناس عند الباب ويخبطوا يقولوا لهم حلوا لهم الباب بالعربيه ايتو. Au bout d'un moment, ils ont fini par ouvrir la porte à Jalil ou Sahabtou. À ce moment-là, quand Jalil Hakim Sahabtou Minidha, Sahabtou c'est son ami, ils sont pas en couple, ils sont juste partis en ami, un friend zone. Ou Jalil il a tapé le sprint de Sarif, ma Sahabtou Hakim Hamidou, ou راحوا يجروا قال لك Jalil. Donc يحكي لنا في البريزون شغل ما واش شافي واش صرا هذيك لا سواري 99% تاع واش صرا راح له من بالو شغل نساه شفت كيما صار لك اكسبيريونس تروماتيزون والسيرفو تاعك يديسيدي supprimer juste oublie c'est pas arrivé. Et ben c'est ce qui s'est passé du coup Jalil ما واش صافي واش صرا وباك شافي بلي جرا وهربوا وجامي حكاو لا بوليس وجامي حكاو حتى واحد هاد الحكايه وابري Jalil il a perdu le contact ما ولاش هضر مع الطفله هذه جوست شغل شافها فيسبوك بلي تزوجت مع واحد وعندها طفل صغير وشغل صافا سون ريميز فوالا دو كو خلصت الحكايه دوزيام جيسبر تكون عجبتكم لا مورال سي كو اذا صبت روحك في اون سال وسط الناس دو سكس اوبوزي تاعك بوستو دي كيسيون سورتو اذا بداو يصراو عفايس شلو. Non, sérieusement, la morale, c'est faut pas trop faire confiance aux gens. Même si l'insan شتو friendly بزاف, amical بزاف معاك, عسى روحك توسوس, faut toujours توسوس شوية. ماشي مليح توسوس بزاف, ماشي مليح تكون en mode مطلوب كاع وتتبع برك وتروح برك وعايش برك ومن بعد تعشي ميت ويرموك في حفرة. C'est probablement ce qui serait arrivé à Jalila ou Jalil, non, mais صاحبتو بالك. Voilà, du coup, خلصت la vidéo les gars. بالك جات طويلة شوية je pense. فيها je sais pas شحال راح يجي au final مع المونتاج وكاع. J'espère تكون عجبتكم. قولوا لي في les commentaires si ça vous a plu, si vous aimez les vidéos horreur comme ça تاع حكايات صراو صح. يعني c'est des gens يديروا des témoignages في une page Reddit, c'est une sorte de blog sur Facebook إذا ما تعرفوش. C'est quoi Reddit. Voilà, du coup, est-ce que تحبوا هاد الحكايات ولا vous préférez كي نحكي لكم حكاية تخلع خيالية كيما تاع الخطرة اللي فاتت تاع الطبطيب على 3 و 3 تاع الصباح. قولوا لي وبالك pour la prochaine vidéo نتبعوا واش تقولوا لي. D'ici là, prenez soin de vous. On sait comme le corona là, ils ont repoussé la rentrée, le confinement, enfin couvre-feu, c'est plutôt un couvre-feu qu'un confinement. Du coup, prenez soin de vous, direz la bavette, mettez le scotch sur le rachis fait par d'accord, si ou j'allais droit le code, écrivez comme qu'il prenez soin de vous parce que la vie c'est précieux. Et on se retrouve, Inch'Allah, vidéo. En attendant, j'espère que vous avez peace.